الباك، ال BEM، la coupe du monde، العراس، الحطات، المناسبات والسهرات، لازم ديروا هاد les verrines تاع تشيز كيك بلا ماسكاربون. في نص ساعة يوجدوا لكم، جوكم grave بنان. كيفاش تكوني شاف في دارك. في récipient نروحو نديرو البسكويت تاعنا، نديرو زوج كيسان تاع بسكويت مع نص كاس تاع زبدة يكون بارد، نخلطوه مليح، من بعد نحطوه de côté. من بعد في récipient واحد اخر نديرو بديل الماسكاربون. جبت le fromage من عند سيزار، اللي هو جبن حقيقي بدون غلوتين وبلا مادة حافظه، بلا ملون و grave بنين. زدت عليه yaourt nature، تحصلت على هذا القوام. المقادير نكتبهم لكم من التحت. زدت عليهم شوية poudre chantilly، كاس تاع كريمة سائله، هم مليح بال batteur كيما راكم تشوفوا. نروحو نجيبو les verrines تاعنا. انا درت هاد les verrines يجوا صغار طوال ومتحوفين. الطبقة الاولى تاعي درت le biscuit اللي كنا خدمناه من قبل بالزبده، يعبزوه بكاش هكذا مغرفه ولا باش يجيكم الشكل تاعها متحوف. بعد نروحو نديرو طبقه بطبقه كيما راكم تشوفوا. الكريمة اللي خدمناها كيف كيف، ودرت ال fourrage تاع les fraises، pâte à tartiner chocolat noir و chocolat blanc، ودرت الكراميل تاع ال chocolat blanc، درت لها شوية noix de coco لداخل. كملوا هكا طبقه بطبقه، طبقه بطبقه، كملوهم كامل. البسكوي ديروا غير طبقه واحدة، والتزيين يقعد لكم ليكم ويبقى اختياري. هم مليح كيما راكم تشوفوا ب la spatule باش يجيكم الشكل تاعهم بزاف شباب. تاع la noix de coco درت لها la noix de coco وال chocolat noix de coco، fraises درت لهم شوية la chantilly اللي كنت طلعتها ودرت فوقهم les fraises، caramel حطيتها هكذا من الفوق ودرت لها شوية biscuit. les verrines حاجة واحدة اخرى تاع تشيز كيك، خاصة كي يقعدوا يبردوا، حاجة من عالم اخر. اللي عجبتكم ديري j'aime و abonner.